هلا كثير بشوف صور بالتيك توك، بشوف صور بالفيسبوك، بس بحسه انه كذب، انه يعطوك 600 شده مقابل 300 حقهم او 200. فاليوم اجاني drop، اول ما فتحت ال drop اجا شدات بقلبه. خلونا نشوف ال drop ونفتح ال drop سوا. اجتني 600 شده حقهم 270 شده. Wow. يعني انا هلا اذا بشتريها بكون ربحان 330 شده. خلينا نروح هلا على الشحن ونشتري نشوف شو حق. لا شو نية تضربيني عين، اذا قلنا 300 شده حقهم 46 99 على 47. خلينا نشحنها. يا عيني صيبي ان شاء الله ما يشحن. وهيك تم الشحن، بس كأني ما وصلوا الشدات، 14 شده بس عندي طول بالحساب. بالك. شو عم يصير؟ ليكون وصلوا. وصلوا. تمام. هلا بدنا نشحن ال 600 شده ناخذهم. عن جد شركة بابجي موبايل ما في منهم يا اخي. ايه شراء شراء فورا شراء، اعطوني 600 شده. ليه ما اجاني هذا العرض الي؟ ايش ما عرفني، هذول ما بيعطوها غير المحترفين. وهي صار عندي 600 شده. هلا بنروح ناخذها. ايش نسوي ب 600 شده صحيح؟ وينها؟ وين 600 شو بدك شده؟ تفتح فيهم؟ ليه ما عم لاقيها؟ وينهم؟ ليش هيك؟ وعطوني 600 شده بس ما زادوا عندي. انضحك عليك؟ لك لا، نقصوا الشدات بس ما زادوا، شلون ما فهمت؟ طيب بدي افتح هذا، انا كنت اخذ صناديق ذهبية. ها أبو. والله انضحك علي، والله انضحك علي. ال 600 شدة بس استخدمهم بالصناديق الكلاسيكية. يعني خصم. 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 يعني بطاقة، بطاقة، بطاقة خصم. الله حياه. حتى ما فيني اشتري صندوق صندوق انه مجاني هيك انه ينضرب بالبطاقة، لا. حصرا لعشر صناديق. شو ها؟ Oh my والله انضحك علي. ولا انا مبسوط عم صور فيديو بدي انزله على اليوتيوب، بس بطلت انزل الفيديو لانه اذا رح نزل هيك فيديو بربك ما رح تنزله؟ لا والله بيكون ضحك علي. ايه انا رح انزله. والله رح انزله. خدي نزلي، ما عاد بدي الفيديو. ولازم اشحن هلا، اذا بشحن 300 شده بضرب 10 صناديق، ما بدي، انضحك علي والله انضحك لو علي. صناديق ذهبية بربك بتشحن لا لا؟ كمان لا، بدي 600 شده. انا ما بدي حدا يقول لي والله ايه لازم تفتح هيك او تفتح هيك او تفتح هيك، بدي 600 شده ينزلوا بحسابي كان. والله انضحك علي يا جماعة. اول مرة بالتاريخ بنضحك عليك جبال. لما بيعطوكم بال drop UC يا جماعة، ما رح يعطوكم UC بحسابكم، لا رح يحطوا لكم اياها خصم بالصناديق، مشان اذا اجاكم ثاني مرة تكونوا واعيين انتم على هذا الشيء. بما انه جيفارا ما رح ينزل هذا الفيديو يا جماعة، انا رح انزله. رح نشوف KD عند جيفارا، رح نشوف KD يو، رح نشوف مستوى لعبه، رح نشوف لأي مستوى وصل، وكمان رح نشوف الأسلحة المطورة ال max يلي عنده، رح نشوف الألبسة اللي عنده. هلا هو عنده كتير ألبسة legendary، بس ماني فهمانة إنه ليش لابس بنطلون بس، ما بعرف. ما شاء الله ما شاء الله، عن جد في لبسات عنده أنا ما عندي منهم. قديش بيفتح صناديق؟ سيف لا تسلخينا عين. إيه عندك لبسات كتير جيفارا، بس ليش ما بتلبسهم؟ ما بعرف، بس بحس هيك شغل دروشه احلى، هيك انه ارجل بحس. الله حلو حسابي. ما شاء الله، ايش عندك البسه؟ ابو لك عن كل هالالبسه. ابو كله حمر. هلا انا من ناحيتي ليك، هي لبسه الجوكر بحبها اكثر شيء من لباس ال legendary عندي بحبها. ومن اللبسات شو بحب كمان؟ شو بحب؟ شو بحب؟ كله لبس بناتي. هلا هي اللبسه بحبها. هو ما بحب اني البسها انزل اني حارب فيها، اني قاتل والعب game، لا، بس بحبها كثير. هي وال هات شوفي، خاص ناس يوم ترقصي رقصه، حطي هيك على شي رقصه رقصيه، بتشوفي انه جدا هي اللبسه بتطلع cute. Oh my God. استنى خلينا نشوف فين الرقصة. لا تمام احلى. Wow. هلا خلونا نروح نشوف ال KD عنده ومستوى اللعب. يي هي انا. Wow، عنده أسلحة مطورة اللي هن M4 جوكر والسكار وال AKM مطورين max. تضربين عين ام سيف ولا تضربين عين. خلاص لاكو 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 السيارات اللي وراه، سيارة داسيا والجيب والموتور. اوه الموتور كأنه طلع لك اولت امبارح. ايه يا الله بجنن. وصلان. لا خلينا نشوف ال KD قبل. Wow رايح على الأربعة. شو 4؟ العالم يكون KD 5 6، حسدتيني على 4. Wow. ايش لعبان؟ شو لعبان كم مباراة؟ 4. 437، أكثر مني يا زلمة، ايش في؟ خلينا نروح نشوف كم سلاح عنده بيتطور، لأنه هو بس ما عنده بس 3 مطورين، لا عنده أكثر. هلا هذا لا، اوه AKM هذا. مو AKM. ال AKM. M24. M24 على مستوى 5. على المستوى 5. ما عندك هذا الأم؟ لا. لا عنده هذا بس جدا بايخ هذا. M4. مو حلو. هذا. عندي ال M7. M7. وعندي ال Groza. ال Groza. وعندي ال AWM. ال AWM الثاني، wow. شو عندي كمان اسلحة بتطور صحيح؟ انا فت والله نسيانهم يا جماعة. والله هون ايش في سلاح بتطور عندي؟ اي هذا الثلجي. لا ما عندك اياه. عم بمزح. عندي ال AKM Max. Max، AKM Max. حلو ال AKM، عشقي عشق يا جماعة ال AKM، كثير بحبها، بس الفزاعه بحسها انه احلى. فزاعه ال AKM، الفزاعه ارجل بكثير. هذيك طلعت بس بدون تطوير، AKM الفزاعه. اي بدون تطوير بتجي max. وعندي هذا M4 الرحال كمان ممكسه، لان انا ما كان بدي الثلجي ولا بحب الثلجي، قلت بس ينزل جوكر رح مكسه، ونزل واخذته ومكسته. وعندي هذا ال SCAR الهالوين، كثير بحب هذا ال SCAR كمان max عندي اياه. وعندي M4 الجوكر اللي هو العشق عندي ال M4 جوكر. يعني والله هلا يعطوني M4 الثلجي ومكس ما بستخدمه، انا من ناحيتي بحب الجوكر. شو عندي كمان صحيح؟ لا لسه في اسلحة. ايوه عندي الطاوه. انا مطورتها max. لا وعندي ال DP. عندي اسلحة كثير. انا عارض حسابي للبيع، عرض لي بقناتك لبيعه. ماشي يا جماعة، بعرض حساب جيفارا للبيع. نعم. قديش بدك حقه؟ خيتو بدي حقه، اللهم صل على سيدنا محمد، 10000 دولار. شو شو في 25000، 25 مليون شعبية ضاربيني، العالم بحبوني. 25 مليون؟ 25 مليون شعبيتي. 10000 دولار ببيع انا. 10000 دولار؟ ايه. يا جماعة حساب جيفارا للبيع. وكمان إيه، بضل جنبي، يعني واقف باللعبة بضل جنبك، ما بينشال. ما بينشال والله. أنا اطردك. هذا حلو ال Kar يا محمد، شد بحبه. ال Kar؟ ايه هذا ال Kar. ايه بس انت ما لو يرجع ينزل باخده هذا ال Kar، رغم اني ما بستخدم ال Kar، M24 بستخدمه، بس حلو صندوقه بجنن، رهيب الصندوق. اسمه ناب الرعب. ناب الرعب؟ هذا انا لا ما حبيته هذا. يا الله هذا اتفه واحد نزل. AKM الفزاعة عندك، وال SCAR الهالوين، وعندك ال M4 جوكر top. الجوكر، هدول ال top. عن جد ايه top يا جيفارا. وعن جد يا جماعة ما عم بمزح، حساب جيفارا للبيع، خذوه مني. شو دقيقة شوي بفكر هلا، انتم تدفعوا لي بفكر في الموضوع. ايه ايه مزاد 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 تحت في التعليقات يا جماعة، اللي حابب يشتري فيه مزاد. هذا حساب جيفارا العلي. الله تعيش وتاكل غيرها يا جيفارا بال600 شدة اللي ضحكوا عليك فيهم. لهون بيكون انتهى الفيديو أصدقائي، بتمنى يكون عجبكم. سلام.